عايز اي حاجه بس اتغدى. شوف يا باشا اللي انت عايزه ايه، وما تشغلش بالك بحساب. شوف عايز انت اي عايز حاجه، ايه وانا انا عايز اعمله اي لك. حاجه. شوف اللي انت عايزه، قول انا عايز كذا وانا اعمله لك. انما انا ما بشتريش ساعات، انا ما بلبسش ساعات وما بحبش ساعات. على دماغي. طب هات لي، شوف انت يعني. شوف انت عايز ايه، قول انا عايز كذا، عايز كرش، عايز كوارع، اللي انت عايزه. لا ممكن هات كرش او بمبار عادي بقى. اللي انت عايزه. بص هات لي نص كيلو كفايه. يا عم لا كيلو. لا نص كيلو كفايه. كيلو يا باشا، عشان لو حد برضه كل معاك ولا حاجه. كيلو يا باشا. وانا عايز افهم حاجه بس، انت ما خدتش الساعه وما خدتش فلوس، انت بقى استفدت ايه كصاحب محل؟ عادي يا عم، اللي فاهم لا ما بتغرقش. بس أنا صاحب المحل، اللي فاهم لا ما بتغرقش. انا عايز افهم برضه، يعني انت ايه اللي يا عم يخليك يديني يعني؟ اديني معنى انا لابس حلو. مش مشكله يعني، مش هيموتني كده، مش قيمته حاجه. انا مش هتاخد مش الساعه على دماغي، مني؟ لا ما باخدش ساعه. طب انت بتقول بنفس راضيه مسامح؟ أكيد طبعا يا باشا مسامح، لو مش مسامح مش هعمله. وبعدين اللي قلت لك قبل كده اللي فاهم لا ما بتغرقش.